اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني. شر ما قليل فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من باليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت، أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اغفر وارحم وانت ارحم الراحمين